السلام عليكم، جيسبر تكونوا مزيانين. في هاد لا فيديو غادي نهضر لكم على لافيش دو رونسينيومون. شنو هي هاد لافيش دو رونسينيومون، فاش كنحتاجوها، كي كنديروا نعمروها، وشنو هما لي زانفورماسيون اللي خاص نكون عارفاهم باش نقدر نعمر هاد لافيش دو رونسينيومون. دونك هاد لافيش دو رونسينيومون راها داخله من بين لي فورمولير اللي خاصكم تجمعوهم في الدوسي ديال الفيزا. كاين ان اوتر فورمولير اللي راني ديجا هضرت لكم عليها ديال دوموند فيزا، راني ديجا دايره اون فيديو كنشرح فيها لي ديتاي كي ديروا تعمروها. وكي درت انا عمرتها، راني مسجله كي درت عمرت الفورمولير ديالي. ابري كاين هاد لافيش دو رونسينيومون اللي غادي نهضر لكم عليها في هاد لا فيديو. كما كتشوفوا كاين دي زابليكاسيون اللي كيعمروا هاد لي فيشي بي دي اف. ما كنصحكمش تردوها وورد، لحقاش انا ملي رديتها وورد كانوا كاع لي طابلو ترونوا. دونك من الاحسن تيليشارجيو دي زابليكاسيون اللي يعاونوكم باش تعمروا هاد الفيشي. هاد الفيشي تقريبا كيلخص الدوسي ديالكم ديال الفيزا كله، لي زانفورماسيون ديالكم نتوما، ديال الكارون ديالكم، الكونط بونكير، لي فورماسيون، لا فورماسيون اللي غتقراو فيها، والكورسوس يونيفرسيتير ديالكم. نبداو في لي زانفورماسيون بيرسونيل. كاين لو نون، لو برينون، لو نيميرو دو تيليفون، لاج. هنايا لا دات ديبار كما كتشوفوا. هنا راني مخليه لي دوني دياولي، قصدت باش نخليهم باش تاخذوا دي زيدي وتعرفوا كديروا تعمروا هاد لافيش دو رونسينيومون. واحد لا غومارك، غير حنايا هاد لافيش دو رونسينيومون العام اللي فات تي ال اس ديال وجده كان خداها علينا، ولكن كاين تي ال اس وحدين اخرين اللي ما طلبوش لافيش دو رونسينيومون العام اللي فات. العام اللي فات بزاف ديال الناس اللي ما خداوش عليهم لافيش دو رونسينيومون، ولكن حنا خداوها علينا في تي ال اس ديال وجده. دونك واخا تشوفوا ناس اخرين اللي ما خداوش عليهم لافيش دو رونسينيومون، من الاحسن نتوما تعمروها، ما خاسرين حتى حاجه، وتاخذوها معاكم. داوها عليكم مرحبا، ما داوهاش عليكم راه غادي يردوها لكم. ولكن حسن ما تمشيو ما دايرينهاش ويكون ناقصكم واحد يعني جوستيفيكاتيف ناقصاكم، ما ننصحكمش بها. من الاحسن تصاوبوها وتديوها معاكم. دونك فوالا ديال لا دات اللي درت انايا، لا دات ديال الديبار. هاد لا دات ديال الديبار كديروها من بعد نتوما يعني كتختاروا فوقاش تمشيو، سوا في لو 21 لو 22، ماشي بالضروره تخرجوا في لو 20. يعني هذه هي لا دات اللي من موراها تقدروا تحركوا. هنايا الباك ديالكم، الفيليير اللي كنتو دايرين، لاني اللي خديتو فيها بكالوريا، مونسيون، كتشوفوا لا مونسيون اللي عندكم في بكالوريا. ابري كنهودو لهاد لي دو طابلو ديال كورسوس يونيفرسيتير من بعد البكالوريا. كتهضروا على كل عام من بعد البكالوريا شنو درتو فيه بالسبيسياليتي وبليطابليسمون. كاين الريزولطا ديال التي سي اف، كديروا شحال عندكم بوين، وهنايا كديروا لا فورماسيون اللي راكم تقبلتوا فيها. لي دوني راه كاينين، لي دوني راه كتكون عندكم في لابوط باستيل، كاينين في لو سيت ديال لونيفرسيتي. دونك ما غاديش تحيروا في لي دوني. هنايا ليطابليسمون، سوا يونيفرسيتي، ايكول، المهم ليطابليسمون سكولير اللي غادي تقراو فيها، و لا دات ديال رونطري سكولير فوقاش غادي تبداو تقراو في ديك لا فورماسيون. كما كتشوفوا هنا عندي في لو 2 كنا بدينا، وانا كنت خرجت في لو 21، يمكن كنت خرجت. المهم لا دات ديال الديبار راني دايرها في لو 20، يعني عندي ديك 12 يوم ما بين القرايه بحال نلقى فيها اللوجمون وداكشي. دونك فهاد الطابلو ديال لي غارون، انا كما تشوفوا عندي جوج ديال لي غارون، برينسيبال و فاكولتاتيف. كاين اللي عنده غير غارون واحد، كاين اللي عنده جوج. دونك على حساب نتوما شنو راكو دايرين في الغارون ديالكم غادي تعمروا هاد لي دوني هادو. هنايا كتختاروا الغارون ديالكم، واش بير، مير، فرير، سور، نتوما تختاروا الغارون شكون هو. الا كان اوتر كتبريسيزيو، كيما هنايا انا عندي اوتر، كديروا كتبريسيزيو شكون هو. هنايا شحال عنده بيرسون في لا شارج ديالو. انايا كانوا زيرو بيرسون في لا شارج ديالهم. son emploi فاش خدامين، revenu mensuel. Après, si votre garant il a كان commerçant، ضروري ما تعمروا هاد لا باتونت. دونك الكارون ديالكم غادي يكون عارف مزيان شنو غادي يعمر في هاد لاكاز هادي. بالنسبه المونطون مونسيال ديال لوطر ديال ترانسفير بانكير، هذه هي كتكون في لاتيستاسيون دو بلوكاج. داك المونطون مونسيال اللي دايرينو في لاتيستاسيون دو بلوكاج هو اللي كتكتبوه هنايا. دونك هما عاطينكم تختاروا واحد المونطون مونسيال، الا ما كانش هو كديروا اوتر وكتكتبوه.
بالنسبه للمونطون مونسيال ماشي ضروري ديرو كيما انا اللي راني دايره. مونطون مونسيال هو انه خص ضروري توصلك 615 اورو في الشهر هنايا في لا فرنسا. دونك الا كانت غتوصلك هنا واحد 615 اورو هنا في لا فرنسا، الاورو والدرهم ماشي كيف وضروري ما تزيدوا في المونطون مونسيال ديال الدرهم في المغرب، ضروري ما تطلعوه باش يلاه توصلكم هنايا واحد 615 ولا توصلكم حتى اكثر. المهم نتوما ما تهبطوش على 615 شاك موا. صافي كتعمروا هنايا الكونط بونكير ديال لي غارون ديالكم. في الكونط بونكير ديال الكارون ديالكم المهم غادي يكون عندكم الغولفي بونكير ديال الكارون. في داك الغولفي بونكير راه فيه لي دات، نتوما غتختاروا واحد جوج ديال لي دات. هاد البلاصه هادي بزاف ديال الناس ما كيعرفوش شنو يعمروا فيها. دونك نتوما في الغولفي بونكير غادي تختاروا جوج ديال لي دات. انا اختاريت هاد لا دات هادي، و كتقولوا شحال كانت فيها في ديك لا دات، في هاد لا دات شحال كان الكونط فيه ديال الفلوس. ومن بعد كتختاروا واش كونط بيرسونيل ولا بروفيسيونيل. شنو الفرق بين كونط بيرسونيل بروفيسيونيل؟ بروفيسيونيل بالنسبه للناس اللي عندهم كارون كوميرسون كيكون غالبا عندهم ماشي غالبا، ولكن الا كانت عندهم اونتربريز كبيره ولا سوسيتي يقد يكون عندهم واحد الكونط بروفيسيونيل. ولكن يقد يكون عندك كارون كوميرسون ولكن ما عندوش كونط بروفيسيونيل، يعني راه ماشي مشكل. يقد يكون يعني واخا كوميرسون ولكن على قد الحال كيما نقولوا، ولا ما عندوش اونتربريز كبيره، هنا ما كيحتاجش يكون عنده واحد الكونط بروفيسيونيل. وتقدروا ديروا لتر اكسبليكاتيف من بعد غادي نضلكم عليها في واحد لا فيديو واحده اخرى على لا لتر اكسبليكاتيف. كاين اللي كيديروا واحد لا لتر يشرحوا لهم بلي الكارون ما عندوش كونط بروفيسيونيل واخا هو راه كوميرسون. دونك بالنسبه للناس اللي عندهم كارون كوميرسون وما تخلعوش الا كان عنده كونط بيرسونيل راه نورمال. صافي كتاخدوا واحد جوج ديال لي دات. كتاخدوا هاد لا دات كتقولوا فيها شحال كان فيه في الكونط، يعني شحال كان فيه ديال الفلوس. ابري كتاخدوا واحد لا دات واحده اخرى كتقولوا شحال ولا ديال الفلوس. نتوما خاصكم يعني تعرفوا تختاروا هاد لي دات. انا علاش اختاريت هاد لي دات بجوج؟ فهاد لا دات كان فيها يعني هاد القيمه ديال الفلوس كانت فيها في ديك الوقيته. من بعد انا كما كتلاحظوا ما كانش واصله لي الفلوس ديال 8 ونص 8 ديال المليون يعني باش نبلوكيهم كما كتشوفوا ما واصلاش هنايا. ابري انا قصدت باش ندير هاد لا دات يشوفوا باللي راه في شهر 6 ما كانش عندي واصله الفلوس ديال البلوكاج، ولكن في شهر 7 راني زدت الفلوس، يعني دونك راني قادره باش انني ندير بلوكاج. هما من غادي يشوفوا هاد لافيش دو رونسينيومون ويشوفوا هاد لي دو دات اللي راني دايراهم غادي يمشيو ديريكت لي رولفي بونكير وغادي يقارنوا وغادي يلقاو داكشي اللي كاين. ومن بعد ملي كديروا البلوكاج راه كتبلوكا 8 ولا شوفوا نتوما شحال غادي تبلوكيو وراه كتمشي من الكونط، ما كتبقاش واضحه في لو رولفي بونكير، كتبلوكا ما كتبقاش باينه مع السولد اللي باقي. دونك هادي غتعرفوها ان شاء الله من بعد من ديروا البلوكاج ديالكم. اي فوالا. بالنسبه للكارون الاخر حتى هو الا كنتو دايرينو، انا كان عندي كارون في لترونجي دونك كتختاروا جوج ديال لي دات وكتقولوا شحال عنده في لا دات هادي وشحال ولا عنده في هاد لا دات هادي. تقدروا تختاروا قبل ما يدخل الصالير ومن بعد ما يدخل الصالير، نتوما حرين في هاد لي دات اللي تختاروهم. اي فوالا جيسبر نكون ما نسيت حتى شي حاجه في هاد لافيش دو رونسينيومون. وان شاء الله في الفيديو الجايه غادي نهضر لكم على لي بياس اللي خاصكم تجمعوهم اون ديتاي، نشرح لكم شاك كارون شنو خاصو يجمع. اي فوالا نتمنى يكون تكون هاد لا فيديو نفعتكم بزاف. خليو لي كومونتير ديالكم. الا ما قدرتش نجاوبكم راه عندي دي زيكزامان جو سوي ديزولي، غنحاول ما امكن نجاوب على الماكسيموم ديال لي ميساج اللي كيوصلوني. ميم في انستا راه كيوصلوني لي ميساج راه كنجاوب عليهم. وكنتمنى لكم التوفيق.